وعمر السامعين يطول. يقول ابن هذه طول الليل مضى طوله شهير من الهجوس لين الذن التالي. انا اصبحت لي في دير جوها مقواها هواها سموم وجوها دايما صالي. ادور ستر الحال ولا البحر ما ابغاه ايام لحل الحال ما عاد يحتال. كتبنا الرسائل غرد الخبر ما بطاه بريد الرسائل ما لفهنين برسالي. قال يراك باللي يطوي البعد في مشراه من الوارد الممتاز يضرب همثالي. ورد سيد الجمسات بالفن ضمناه بشد الخفيف عقربه كانه هلالي. على غاية المطلوب لو سيم ما بعناه حرم عليم وقفه عند دلالي لمن طرى لي صاحبي. والعمل ما بغاه وطروا يربوع من بعد هماني بسالي بحسن عليه ما فيه وكل ما فيه شيكناه وحطيت فوقه عجبة كيف ودلالي من المنطقة لهود الليل تلناه. ونوانا بدار دونها يا جميل لالي شركا وراهم طوع من صحفي اقراه وكانه يبرح جام بالخط عمالي مشانا. شرينا وقبل الفجر رفلاق جلناه وعقب الغلس متعدي النس الوثالي لما شب ضوه راعي الكيف مرناه. وخذانا من اللي يقعد الراس فنجالي وعلم ورد علوم والفال ما عفناه ونجد من العرضان والقصد من غالي ولا جال من نبغي مجاله ولا طراه. وبعض العرب والدين هم جالهم طاري وبعض العرب ذا منجله يا محن عدناه يخفى علي دار فصار نزالي شرحنا مجموم العراقيب ذبناه ولا جول الدربيل في الارض زوالي عرب صاحبي شدوا يا بيح ما بكناه هجر الونين وذرف الدمع همالي يوه اللي كل حين ضرم مشحاه تفرقت انا وياه والحب غربالي بكينا من الفرقه وكل عذابه جاه قسمنا المودة غير